السلام عليكم. طبعا انتوا مستغربين اكني جايه من سوق العبور بالظبط عندنا في مصر، ودي حقيقه. يعني انا هنا سواحه في دبي حرفيا، بقعد ادور كده على المنتجات المصريه، طبعا بحن ليها. جربت بقى حاجات كتيره وعملت لكم ريفيو قبل كده عن حاجات وخضار والكلام ده. المره دي بقى المانجا. موسم المانجا في مصر بيبقى دمار. قعدت هنا ادور على شويه مانجا واجرب مانجات من انواع تانية، بس ما فيش الطعم والريحه بتاعت المانجا بتاعت مصر. فلقيت لكم السورس بقى، الاساس اللي بيوزع على الاماكن هنا، المانجا المصريه. طبعا المانجا المصريه يعني مع احترامي لكل المانجات في العالم، بس المانجا المصريه ليها طعم وريحه غير اي حاجه. طب انا جبت ايه من عنده بقى؟ جبت من عنده حاجات كتيره بصراحه. جبت من عنده المانجا الفص، اللي هي الصغننه خالص دي، اللي ما بيكونش فيها بذره. يعني البذره بتاعتها بتكون يعني قشره كده صغيره. مش قادره اقول لكم بقى ريحتها. يعني انا فتحت البوكس بتاعها، الريحه مش طبيعيه. عايزه اوريكم، وعايزه اقول لكم على فكره ان ده مش اعلان، والله بجد مش اعلان، بس الناس محترمه جدا. الحاجه بتاعتهم نظيفه نمبر 1، يعني درجه اولى. حاجه في منتهى الجمال واللذاذه. ريحتها مش قادره اقول لكم على الريحه. يعني الريحه بتاعتها ما شاء الله اللهم بارك جميله جدا. يعني انتوا هتجربوها وهتشوفوا بنفسكم. ولو عايزين الرقم بتاعه قولوا لي. حد محترم. مانجا صديقه. يعني مش قادره اقول لكم على ريحتها وعلى جمالها. طبعا انتوا تشوفوا المانجا من هنا كده تقولوا ايه ده، دي خضره، دي مش مستويه، دي هيبقى طعمها حادق. هي المانجا دي كلها لحم. يعني المانجا دي بتبقى فيها لحم كتير للناس اللي بتحب يعني تاكل المانجا الملحمه، يعني اللي فيها لحم كتير. دي نوع اللي اسمه صديقه. في نوع تاني مانجا العويس. انا مش قادره اقول لكم على الانبهار والفرحه اللي انا فيها. مانجا العويسي مش طبيعيه، والله والله ما طبيعيه، ريحتها رهيبه. الناس دي بجد يعني محترمه، جايبين حاجه نظيفه. بصوا الجمال. تقولوش ان هي خضره فمن جوه مش تبقى مستويه. عكس طبعا ان في ناس بتعمل اعلانات عن مانجا مصري. انا جربت وما كانتش لطيفه، ما كانتش حلوه، وكانت حادقه. كانت من بره شكل حاجه ومن جوه حاجه تانية. فبجد بجد استاذ عبد الرحمن اتعاملت معاه وجاب لي الحاجه. الكرتونه وزنها ممتاز، الحاجه وزنها يعني ما تعيدوش وراه بجد. حاجه نظيفه متغلفه من الاخر. لو عايزين الرقم بتاعهم ابعتولي على المسجات وانا هبعتها لكم. الف هنا وموسم مانجا وانتم بخير. باي باي. هروح اكل مانجا.